قبل أن يخلق فوجك لما أمتنك صابرا وضمنا أنا لك أولياء ومصدقون صابرون لكل ما آتانا به أبواك صلى الله عليه وآله وآتي به وسيدنا فإنا نسألك أن كنا صدقناك إلا لحقنا بتصديقنا بوهما لنبشر أنفسنا بأن قد ظهرنا بولايتك. السلام عليك يا بنت رسول الله. السلام عليك يا بنت رسول الله. السلام عليك يا بنت نبي الله. السلام عليك يا بنت حبيب الله. السلام عليك يا بنت خليل الله. السلام عليك يا بنت صفي الله. السلام عليك يا بنت أمين الله. السلام عليك يا بنت خير خلق الله. السلام عليك يا بنت أفضل الأنبياء الله ورسوله وملائكته. السلام عليك يا بنت خير البرية. السلام عليك يا سيدة النساء العالمين من الأولين والآخرين. السلام عليك يا زوجة ولي الله وخيره الخلق بعد رسول الله. السلام عليك يا أم الحسن والحسين سيد شباب أهل الجنة. السلام عليك أيها الصديقة الشهيدة. والسلام عليك أيها القاضية المرضية. السلام عليك أيها القاضية الزاكية. السلام عليك أيها الإنسية. السلام عليك أيها الزكية. والسلام عليك أيها المحدثة العالمة. السلام عليك أيها المظلوم المظلوم. السلام عليك أيها المحمرة. السلام عليك يا فاطمة بنت رسول الله ورحمة الله وبركاته. صلى الله عليك وعلى روحك وبدنك. أشهد أنك مضيت على بني من ربك وأن من سر فقد سر رسول الله صلى الله عليه وآله. ومن جفاك فقد جفا رسول الله صلى الله عليه وآله. ومن آذاك فقد آذى رسول الله صلى الله عليه وآله. وصلك فقد وصل رسول الله صلى الله عليه وآله. ومن قطعك فقد قطع رسول الله صلى الله عليه وآله. لأنك وضحت مني وروح الذي بين جنبه. أشهد الله ورسوله وملائكته أني راضيا عمن رضيت عنه ساقط على من سقط على مضر مما توارث منهم موالي لمن والات معادي لمن آذيت محبا لمن أحد. وكفى بالله شهيدا وحسيبا وجازا ومقسيما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على محمد وعلى آله. اس طرف ایسے بیٹھے بیٹھے